قبل ما ننسى بغيت نقول لكم واحد الحاجة. هو أن بزاف ديال الإخوان والأخوات يعني تيقولوا لا المهم ما تبقاوش تصوروا الناس بزاف، ما تبقاوش هكا تصوروا الدراري بزاف راهم تيكونوا عرضة وهذا. بصح عندهم الحق. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة، هو أن الإعلام سلاح ذو حدين. فهادوك اللي صوروا ماشي نقولوا المهم ما مزيانش هذاك التصوير او لا، حيت عنده هذاك التصوير ايجابيات وسلبيات. وهادوك عاوتاني اللي قالوا لا ما خاصكمش تصوروا هذا، ففقط يعني حيت هما شافوا يعني شي حويجات هكا المهم اللي داروا هي سلبيه. ولكن بالنسبه لي انا في هذاك التصوير وفي هذوك المنشورات وفي هذوك الفيديو، انا الاعلام سلاح ذو حدين، حد ايجابي وحد سلبي. تنشوف باللي يعني كون ما صوروش الاخوان والاخوات فهادوك الناس ما غاديش يتعرفوا، كون ما صوروش الاحتياجات ديالهم فما غاديش يتعرفوا باللي راهم محتاجين لشي حوايج. وبالنسبه لهادوك الوليدات كون ما تصوروش فما غاديش تبنى الريال هذاك الوليد اللي قال ان الاب ديالو يعني باغيه انه يحقق واحد الحلم ديالو، انه يكمل قرايته ويولي يا اما طبيب ولا استاذ. فكون ما كانش الاعلام فما غاديش تعرفوا هذوك الناس. الا المهم ان الحاجه الوحيده اللي تنقولوا تنعاود ان الاعلام سلاح ذو حدين. ونقولوا عاوتاني واحد الحاجه، هو ان ملي الناس كيصوروا لنا يعني باش نشوفوا حنا الحالات ديال هذوك الناس يعني واش حاله مزيانه ولا حاله مأساويه، هذاك المتلقي ما خاصوش يكون بعدا سلبي في عقله، ما خاصوش يكون بواحد المستوى اللي هو ناقص في عقله. بحال هذوك الشباب يعني اللي قالوا لا المهم غادي نجيبوا هذوك البنات وغادي نتزوجوا بهم اخويا بغيت انا غير نقول لك واحد الحاجه، حتى وحده ما شيط عليها راسها، وتقدر كاع المهم تزوج بيك وترد هكا المهم الجفاف من تحت رجليك، ولكن راه غتكبر غتقول هذا استغلني وما غنبقاش معاه ومن حقها. وشنو غتقول انت؟ هذيك البنت جبتها من الجوع ومن الفقر يعني تشبعات ودارت القرون، ماشي دارت القرون فحيت انت تكرفستي عليها. وحنا يعني اللي ماشي من هذوك المناطق فرا كنحسوا بنفس الاحساس. مثلا انا شي واحد يعني يجي فداجا وقعات لي كاع يعني ماشي نقول ودي عاد انا المهم شي واحد يجي، انا داجا يعني وقعات لي يعني بمجرد ما بنادم غادي يبقى يمن عليك يقول لك مثلا المهم انا اللي درت لك وانا اللي فعلت لك، والمهم الحمد لله انا المهم زعما ماشي كاع لا سيتوياسيون ديال المهم بحال هذا بحال هادي يعني راه هزني من الفقر او لا، وانما انا عاوتاني عندي حالتي المهم خاصه عاوتاني من نوع اخر. غير المهم انا هاديك باش بنادم بقى هكا المهم يمن عليا فلا ما مرضاهاش. فنفس الحاجه حتى لهاد البنات، فكيف ما انت اختك ما غاديش تبغي يتزوج بها شي واحد ويتكرفس عليها، نفس الحاجه حتى بالنسبه لهاد البنيات هادو. وخصوصا ان هاد البنات يعني مساكن يعني ما عندهمش العائله ماتوا وهذا، يعني غادي تكون هذيك البنيه مقطوعه من الشجره، هذه هي الحاجه الاولى. فانت الا ديتيها تقدر هكا المهم تكرفس عليها غتقول المهم راه ندوز عليها اللي دوز يعني نعصيها ونخرج فيها كاع اعصابي كاملين وهذا، ما عندها فين غادي تولي وما عندها لما تشكى فغتشكى الله. ومن الاحسن ان كل واحد يتزوج من جهته، فماشي انت في الشمال وجاي تزوج من الجنوب. علاش زعما البنات اللي حداك ما دون المستوى؟ ما يمكنش.
يعني راه اللي غادي يجي من واحد البلاصه باش يتزوج ببلاصه اخرى بعيد على المحيط ديالو الا راه فيه شي خلل، وعارف باللي هذاك الخلل يعني عارفين الناس المحيطين به، ولكن الناس البعاد عليه يعني ما عارفينوش. فنصيحتي لاي واحد، كل واحد يتزوج من المحيط ديالو، من الناس اللي كيعرف وتيعرفوه. امي باش تمشي من الشمال للجنوب تزوج اولا من الجنوب للشمال تزوج، فانا تنقول اللي داروا هاد القضيه هادي ففقط تيكون فيهم داجا واحد الخلل وما تيبغيوش يعرفوا، ما تيبغيوش يتزوجوا من المحيط ديالهم، حيت المحيط ديالهم تيكون داجا عارف هذاك الخلل اللي كاين في هذاك الشخص. فهادوك البنات اللي ما عندهمش والديهم فمن الاحسن تخليوهم في اتساع، ودابا يجيب لهم ربي اللي غادي يسترهم وغادي يسترهم يعني بطريقه شرعيه، واللي تهلا فيهم ان شاء الله. واي واحد خلقو ربي راه ما تينساش، فالحمد لله كيف ما ربي دار الزنزال راه خرج الماء، يعني هذه بعدا واحد المعجزه، فربي دار الزنزال ولكن راه خرج الماء. يعني بالنسبه للناس اللي تيقولوا لا يعني تيدخلوا ديما الدين في واحد الحاجه يعني اللي ربي عارف اصلا علاش دارها. الحمد لله. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ماتوا بزاف ديال الضحايا ولكن راهم ماتوا شهداء، الحمد لله. هذوك الناس يعني ساهموا في الجامع بناوه وكل شيء مات الا الجامع يعني راه بقى الفقيه والوليدات ديالو، الحمد لله الحمد لله على لطف الله. ولكن ربي عاوتاني يعني راه ارحمهم، يعني راه خرج تبارك الله الماء، خرج الخير ديالو، الحمد لله الحمد لله. الموت حق علينا جميع، فماشي حيت جا الزلزال وماتوا الناس يعني غادي نقولوا لا ودي راه ماتوا غير الكفار. اصلا راه ماشي الكفار اللي ماتوا، اصلا هذوك الناس مساكين ما داروا بيديهم ما داروا برجليهم، الحمد لله. يعني الناس دراوش عايشين غير بالخبز واتاي، عايشين بداكشي اللي قسم الله اللي هم مساكن. فلا داعي انكم تدخلوا الامور الدينيه في شي حوايج اللي هي غير لائقه. الدين فرا كل شيء عارفه، راه ما كاينش اللي ما عارفش الحاجه الخايبه من الحاجه المزيانه. تبارك الله دابا حتى الوليدات الصغار راه اللي هضرتي معاه يعني راه سيفهم واش هذيك الحاجه يعني مزيانه داكشي علاش نهيتيه منها او لا خايبه. فلا داعي اننا نبقاو ندخلوا الدين وبزاف ديال الحماق يعني في شي مسائل ما هياش.